قررنا نجرب اندومي علي باريس. قررنا نجرب اندومي علي باريس. بس انا ما اعرف اطبخ. سهل، انا اطبخ. تطبخين؟ ايه. متأكدة؟ اقدر. يلا قومي. اندومي علي باريس بنكهة الخضار. اندومي علي باريس بنكهة الدجاج. نكهة الخضار. وهسه منتظرين الاندومي يستوي. آه! هسه استوى الاندومي. يلا نجرب ناكل. يلا. بعد ما جهز الاندومي لازم نديره بالمواعين. لول. علي باريس. تعالوا نجربه. ما وهذه مرة ثانية. وهسه لازم نخلي النكهة. وهسه وصلنا اخر مرحلة. نجرب الطعم. وانتم تتوقعون بهدايا لو ما بي. لول علي باريس. طبعا الطعم ولا غلطة، كلش طيب. رهيب. واذا طلع لكم فلوس بالاندومي مال علي باريس كتبوا لنا بالتعليقات. ربع دينار. راح تقدر تربح سيارة تاهو 2025 0 كيلومتر ما ماشية. كل اللي عليك تشتري اندومي ولا تخسر.